قانون زجر الاعتداءات على القوات المسلحة اللي هو ولا اسمه قانون حماية الأمنيين والديوانة. احنا القانون هذا قانون زجري، قانون يضر الحقوق والحريات، يمسها، والقانون هذايا احنا ضده، وباش نقفوا اليوم ضده، باش نعطلوا مسار الجلسه اليوم، خاطر اليوم التصويت على القانون هذا ضد دوله البوليس من اجل دوله ديمقراطيه لكنف الحريات والحقوق. بالنسبه لمشروع القانون هذايا الاشكاليات اللي فيه تمس حقوق مختلفه وضمانات مختلفه، منها مثلا حريه التعبير اللي كما نجموا نراو في الفصول 5 و6 والفصول والفصل 7، تهديد لحريه الصحفيين انهم يتابعوا ويراقبوا ويكشفوا عن الانتهاكات اللي ممكن أن تترتب عليها عمليات قوات الأمن.